يا اخو كلنا موردين مثلا، كلنا موردين اليوم، موردين ايه مريم انه لن دروس كده عشان ده فوتوشاك خير عشان دروس كده ده فوتوشاك نعمل ايش ده عشان انا كام تعب عشان انا دروس كده بس ايش ده انا كنا وده خير جو ده المهم بعد ما يبقى خير ان شاء الله اختبر الميلان وانا برجعش تاني.